السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، سنه سعيده، الله يدخلها علينا وعليكم بالرزق والتيسير ان شاء الله، ويبعد علينا الله هذا المرض وترجع الدنيا كما كانت، نفرحوا ونسعدوا بها ان شاء الله. اليوم عندي معكم واحد الفيديو جديد، نقدم معكم الطريات بلدي. عندي هنايا الدجاج، عندي السمن، شويه ديال الحلبه، عندي التبزيره، كاين السكنجبير، الثومه، البصل، الخرقوم، الزبور يابس، الملحه، العدس، الفول، البصله، مع واحد القبيطه ديال الصبره المعموس. العجينه هي سبق لي عجنتها، هي درتها عجنتها محطوطه. دابا بسم الله نبدا معكم. كنديرو الدجاج، بسم الله، غسلتو مبعد، بسم الله ندير عليه التبزيره، ندير به شويه ديال البصله وشويه تنخليه حتى طيب الدجاج، كنعاود ثاني نحيد الدجاج وتنديرها، ندير عليه داك السمن، كندير الزيت، من بعدا تندير شويه ديال زيت العود. هذا هي بلدي، هو الطريق ديالنا رفيسه بلديه. تنجيب الماء تنديرو، بسم الله، صافي تنحطو يطيب، نرجع ليه الباطا يطيب على جديد. وهكا تنتمنى الاعجاب ديالكم ان شاء الله، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، عاونوني بلايك، عاونوني بالتعاليق ديالكم، كنشكركم بزاف، كنشكر المشاهدين اللي كيشاهدوني واللي كيتابعوا معايا هذا الفيديو، كنتمنى الاعجاب ديالكم ان شاء الله، بقوا معايا ان شاء الله حتى نهايه الفيديو. غادي ندير معجون العجينه تاعتي، درت المرقه طيب، ها الخبيز ديالي ها هو، كنشاهدو معكم كي طيب، ها هو البصل ديالي طيب، ندير هكذا فوق هكذا، الحلبه تاعتي هي طيب ان شاء الله، وانتم غادي تتابعوا معايا ان شاء الله. الدجاج غادي نحيدو، ندير الفول، ندير العدس، غادي ندير البصله المعموسه ان شاء الله. الاعجاب ديالكم نديروه هنا، ندير وحده على وحده كدا على كدا. هو التريد تاعنا البلدي، كنديرو لا ولا الوخا ولا هو التريد تاعنا البلدي. السلام عليكم المشاهدين، نتمنى ان شاء الله طاب التريد ديالي هو كيف تنقدمو معكم بالصحه والسلامه. كنتمنى الاعجاب ديالكم وتنشكركم بزاف بزاف، وعاونوني بالتعاليق ديالكم، راني باقا ضعيفه، عاونوني بزاف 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 بزاف. تنشكركم المشاهدين وتنتمنى الاعجاب ديالي لكم ان شاء الله. وهكا تنحضروا هذه الحلبه اللي سلقت، وهاد الحلبه اللي بغا يديرها حتى مع المرقه يعود يسلقها ويطيبها ويحطها مع المرقه يعود ياكلها، راه زوينه مفيده في هذا البرد. وهذا هو التريد ديالنا البلدي، ما تندير لا بيض لا والو، هذا هو التريد ديالنا البلدي.